السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم في هذا الفيديو غادي نشوفوا لانستالاسيون كونفيغوراسيون ديال لو سيرفيس DHCP في لينكس ديستريبيسيون 6. نبداو على بركة الله. ندخل الماشين، نحلو التيرمينال. اول حاجة غادي نشوفوها هي لا كونفيغوراسيون ديال لا كارت ريزو. كيف كونفيغ هي لا كارت ريزو بيان كونفيغوري، ضروري تكون بيان كونفيغوري. هي لادريس. ثاني حاجة غادي نفيريفيو لي باكاج ديال DHCP واش كاينين. rpm -qa DHCP étoile. ها هما كاينين، عندنا كليون وعندنا السيرفر. الى ما كانوش غادي نديرو فاند ميديا الطريقه العاديه كما كنديرو لاي سيرفيس نيم DHCP étoile. موراها كنديرو rpm -ivh كنكوبيو غير حدنا واحد DHC كوبي باست، كنزيدو اطوال وهو كينستالي كلشي. كيشتو ها هو دار لي بلا كلشي كاين is already installed. من بعد كلير كندخلو للفيشي كونفيغوراسيون ديال DHCP اللي كاين هادشي ديت عندنا في etc dhcpd.conf. انا راني ديجا خدمها ولكن غادي نعاودوها. نزيدو هنايا هادو اللي في الاول هما نديرو كومونتير دي بارامتر جينيرال. كيفاش دي بارامتر جينيرال؟ هادو كامله، هادو اللي هنا كيطبقوا على اي حاجه تكون لتحت. عندنا هاد السطر الاول سيبنيت ماسك، هذا هو الماسك ديال الريزو اللي عندنا. السطر الثاني اوبسيون دومين نيم، كنديرو فيها لو نوم دو دومين اللي عندنا، مثلا tri2a.ma. هاد السطر اوبسيون دومين نيم سيرفر، كنعطيو فيها لادريس ديال السيرفر DNS. اوبسيون NTP سيرفر، كنعطيوها لادريس ديال السيرفر NTP اللي كيقاد لنا الوقت. اوبسيون نت بيوس نيم سيرفر، هنا كنعطيو لادريس ديال السيرفر وينز الا كان عندنا. هادو يقدروا يكونوا يقدروا ما يكونوش على حسب المعطيات داكشي اللي عاطينك. عندنا الا طلبوا منك انك دير ميزاجور ديناميك ديال DNS في DHCP كيخصك تزيد هاد لا لين DNS update style inter em. عندنا الماكس ليست تايم هي لا ديغي دو باي الماكسيموم، وعندنا الديفولت ليست تايم هذه هي لا ديغي دو باي العاديه. من بعد عندنا هنايا هذا سون كومونتير بول DHCP او الايطوندي DHCP. اول حاجه كنبداو بها هي السيبنيت، كنعطيو لادريس ريزو ديالنا 192.168.1.0 والنت ماسك. كنحلو الكيومي كنديرو نعاودو نعطيو النت ماسك اوبسيون سيبنيت ماسك. كنعطيو الباسغيل يعني ها هو الباسغيل ديالنا. كنعطيو البلاج اللي بغينا يتفرق رانج، حنا بدينا من 4 لان الواحد هي ديال هاد السيرفر، الزوج هي ديال NTP والثلاثه هي ديال النت بيوس. داكشي علاش بدينا من 4 حتى ل 100 حتى ل 253. عندنا حتى هنا نقدروا نزيدو الديفولت ليست تايم والماكس ليست تايم، هذه غادي تطبق غير على هاد لي طوندي، ولكن هذه اللي فوق كتطبق على كلش. الا ما درناش هذه، الا حيدنا هذه غادي يولي عنده الماكس ليست تايم والديفولت ليست تايم هما هادو، غادي يوليو هادو هما لا ديغي دو باي ديالو. لكن الا خليناها غادي نوليو دايرين له لا ديغي دو باي ديالو بوحدها. كنديرو سيف وكنرو ديماريو السيرفيس. سيرفيس DHCPD ريستارت دون صافي ها هو ترديمار. نمشيو نتيستيو شي ماشين ديال السيرفر تاع كليون. اوبن نستناوها تشعل.
فيها. غير واحد الحاجة على متشال، الا ما بغاش يتردمر لكم السيرفيس كي خصكم تدخلوا لهاد الفيشي الجديد etc 6 config dhcpd. كندخلوا لها كنموديفيو هنايا dhcp انترفيس، كنحطوا فيها eth bus pci و لادريس ماك نتاع الانترفاس ديالنا. فين كنلقاو هادي؟ نوريكم فين كنلقاوها. كتكون هنايا 6 config بعدا network if cfg هاي هذه هي لين eth تكوبيو هادي eth bus pci تكوبيوها كامل وتقوليوها تما. شوفوا الماشين واش شالت، صافي هي شالت روت. طبعا المطبس ديال الروت هي شالات. كنحلو التيرمينال كنمشيو للكونفيغوراسيون فيشي الكونفيغوراسيون ديال الانترفاس جديد etc 6 config network 6 if cfg -eth tabulation. كندخلو هنا هي ديجا مكونفيغوريا بالستاتيك. نورمالمون كنحيدو هادشي نت ماسك. هادشي كامل غادي يجي بدا سي بي، وهنا بوست ستاتيك نكتبو دي اش سي بي. نديرو سيف ونرو ديماريو سيرفيس نتورك ريستارت. ها هو قلب على دي اس سي بي وها هو جابها ايبي راه جابها نت ماسك. ها هو جا كلشي باش نفيريفيو اف كونفيغ. ها هو عطاه لادريس 192.168.1.253 برودكاست، وها هو الماسك ديالو جا كلشي صافي. دابا بقات لنا واحد الحاجه اللي هي ريزيرفاسيون نتاع دي اس سي بي. نفيكسيو واحد لادريس اي بي لواحد الماشين بلادريس ماك ديالها. نشوف هذا هادي سميت الماشين SRV5. نعاودو نرجعو فيشي د كونفيغوراسيون، نديرو هنا واحد الكومونتير ريزيرفاسيون. هاد الفيشي في الاول راه كتكون عامره، كيكون فيها بزاف ديال الكتابه، داكشي علاش انا مسحتها وعاودت من جديد. ريزيرفاسيون اول حاجه كنبداو بها هي هوست، ونعطيو سميت ماشين SRV5. نحلو كيامي نرجع للسطر، كنديرو هارد وير ايثرنت. كنديرو لادريس ماك ديال الماشين. شوف هنايا ادريس واش كاين عندنا لادريس ماك؟ لا كاينش. اذا غنضطروا اننا ندخلو هنايا. هذه هي لادريس ماك 00C كملو 29 50.
50 4 دي سي سي 4 دي 4 دي سي سي صافي. كنديرو بوان فيرغول، كنرجعو للسطر، نطيرو اونطري، نديرو فيكسيت ادريس، كنعطيوه الادريس اللي باغي نفيكسيوها له. مثلا غادي نعطيوه 192 168 بوان 1 بوان 25 مثلا. بوان فيرغول، نرجعو للسطر، نسدو الكيامي، نرجعو للسطر تاني، نديرو اونطري، نسدو الكيامي، انغيستريو، فيرميو هادي، نعاودو نروديماريو السيرفيس. اي موديفيكاسيون خصنا نروديماريو السيرفيس من المرة. صافي عاودت هاد المهارة، نمشيو نفيريفيو في الماشين، نروديماريو فيها سيرفيس ريزو، سيرفيس نتورك ريستارت، تاع سي بي. هاهي جاتنا 125. باش نفيريفيو if config ETH هاي تفيكسات لها 125. هنا كنكونو سالينا الفيديو ديالنا. حتى الفيديو اخر ان شاء الله. مع السلامه.